أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. اللهم زد فزد. هو الذي يصلي عليكم وملائكته
وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الله. सब लोग अल्लाह सुभान अल्लाह कहा करें। وكان بالمؤمنين رحيما. الله الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. सब लोग हाथ खड़ा करके अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह और अल्लाह कहा करें। बहुत تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام. الله سبحان الله سبحان الله أحسنتم اللهم زد فزد ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على